السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا حبايبنا، ألف تحية لكم والمتابعين الجدد. أبو حميد حياك الله حبيبي، وجه سلام للمتابعين، تحية خاصة، تحية خاصة طبعا. أيوة. هاي إن شاء الله باكر راح نطلع الشبك، بس معلومة شوية توضيح على السريع. أيوة. أبو حميد قلت له هذا المكان سمكة مو شبيه، ايش قلت لي؟ قلت لك لا أنا وهنا عندنا أبو حميد لابس بنطلون اليوم عسكري، لو ها كابوي، هاي شنو هاي؟ وبدل حزام. اي والله صدق. اهم شيء. ابو كرا شنو رايك بالمحتوى مالنا جان نقدمه؟ المحتوى ايه مالتك والله كلش حلو. الله يسلمك. شيء خاصة ما انا احب شغلات الصيد اكثر من يعني الصيد مال مغامرات طنطر وهاي وعالم يتأذون صحيح اليوم، وخاصة هذول الاطفال اللي يشوفون صحيح فات عمرية، بس كواحد كبير وهاي لا والله فشي كلش حلو وقيم كلش حلو. بس الافضل الصيد، نبقى على الصيد. كيف بعد انت محتواك عليهم؟ يلا توكلوا، يلا ابقوا ويانا، يلا عيني. يا الله اول سحبه باسم علي الموسوي، اذكر اسم بنتي. يلا ابو حميد باسم ديان. يا الله تصعد، لا تفلت تصعدها. وهاي باسم ديان. انا صعدتها هيك. وعد صالح من الديوانيه، تحياتنا للديوانيه. واول استفتاح. يا بعد اخوك هاك. اسحب وانت يا طلعت لك اسمته صاحية. طلع. اوه هاي التطوه صار علينا. تقول ابو حميد مو صياد، اسمع. او عليك. هاي شبشب باسم عبد الرحمن خليل من محافظة من صلاح الدين، تحياتنا صلاح الدين. ابو حميد ان شاء الله خير. يا الله ايش قلت لك؟ مو قلت لك صايده؟ صعد يدي، صعد صعد والله وكفو. محمد ماهر، اتمنى تسحبون شبكة باسم ابوي ماهر حبيب من خانقين، تحياتنا الخانقين، تستاهل محمد. راح نسحب هاي الشبكة باسم ابوك. باسم ابوك، سلمنا على ابوك، سلمنا على ابوك على قولة ابو حميد. ايوه. اوه شنو هاي؟ جريه؟ جريه. يلا جريه وعدها ما مخلصة، شبت؟ يا الله يا الله شنو هاي؟ راح توقع يا بقوة مشلبه وعدها. اي والله هاي السمتيه باسم ماهر حبيب بعد. وهاي الشبكة باسم رائد الامير من بغداد الشعلة الصدرين، تحياتنا لك. حي الله ابو حميد. عملاقة هاي باسم رائد الامير، صعدها من الشعلة، تحياتنا. راح توقع بيسك راحت الا شوية. لا وين؟ لا وين ما كلها كلب احمد. تو انا مو قلت لك هاي، قلت لك بلا ارفعها ابو حميد. رائد الامير من بغداد الشعلة الصدرين، تحياتنا لك. وهاي باسمك شلونها؟ هاي الشبكة باسم باقر حازم حسين العقيلي ابو شنان، بغداد الحسينية المعامل، تحياتنا للمعامل. نعم. صعد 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 صعد، لا لفت صعده. ما شاء الله ما شاء الله. هاي باسم باغر حازم حسين العقيلي، وما شاء الله حظه حلو، حظه حلو. بيه 3 كيلوات هذا؟ اي بيه ان شاء الله. ما شاء الله. اللهم صل على محمد. شفته بس بو عليه حمزة رشيد من سامراء. الله، تحياتنا السامرة. وراح نبدي نسحب هاي الشبكة. ما شاء الله يا ربي، ما شاء الله. ابو حميد عليك خلينا نجيك. وهذا قطان الثاني عملاق. نعمه نعمه. ارفع ارفع ارفع، كفو كفو كفو، بس لا شق الشبكة ابو حميد. ابو حميد على كيفه. ما شاء الله. خله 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 يلبط شوية، خله يستمتع المشاهد، خله يستمتع. بنطلونك كاباي ما شاء الله. اي والله لا مرة كفو والله. ابو حميد راح تصدمني انت. لا بعد ما انا لحق. تدري شنو؟ هسه ايش قلت هسه؟ ايه؟ بعد صدق بتلحق. لا بعد ما احكي، تدري ايش قد ابقى ما اسولف وياك؟ يومين. زين ما حتى ما التقي بيك. اذا التقي بيك اجي ملثم. ما شاء الله، شوف ايش كبره؟ خير من الله. خير من الله. شوفه. خذ لك بوسه منه. شنو هاي؟ يسولف وياك؟ يخابر يخابر. حط الجقاره بحق عليك الله. فلك يقول لي. ايه شو يقول لك؟ قال قل لحم الشبكات ما صايدات. قوي. الله كريم هو رزق. ما شاء الله. سمعوا صوت البلاول وهذا الوحش. خليه يقلب روحه شوية. طبعا هاي نثيه مال القطان واستوى ذاب الثرب مالتها. شوفوا شلون صافطه. الربيعي من الجادريه، تحياتنا لك عدي، وراح نجرب حظك هاي الشبكة. يمكن بيها سمكة. اي ما شاء الله، اللهم صل على محمد. خلنا نجي يمه. واقف ابو حميد هذا شوية استمتاع. استمتع. غير قلت لك والله العظيم هاي شبكة لي، شباب متابعين لي الله شاهد وخذاها من عنده قوة. ورسول الله مالتي. لا ابو حميد راح انت هسه شو احنا وياك ما شاء الله سمتيه وحش ما شاء الله. لا اي مو بزودك. كان مو بزودي والله. بس من هاي، بس من عين حبيبي عدي. عدي الربيع من الجادريه. عدي الربيع من الجادريه. وراح ادز لك ابو حميد كاميرا صغيرة ماكو شكو عيش مال ببغاء ماكو، تصور جو. الله والله هاي الرفيعة. تحياتي لك عدي، بعد اخوك ترى هاي الغرابة صار عليك مريضه مريضه مريضه. سيد حبيب ابن سيد حسن من بغداد يقول ما دك تصيد. يا الله ها بخت السادة راح نسحب. هسه انا اريد اسالك سؤال، هاي الشباك انت نصبت لو حميد؟ بالنصب؟ ايه والله العظيم اقول له خلنا اساعدك بالنصب. ايه يقول لي انا ظهري مو زين احمد، انا ادري بظهري مو زين. قال على الغرف اتعب. والله انا ثقل يصير علي. قال عوفني هنا. ايه صايده هاي. شوف شوف هي صايده بخت السادة ما صيد. يلا شوف شوف حتى البلم ما يعدل. الله على محمد وال محمد. هنا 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 صور لي ما شاء الله. شوف شنو شلوطه كله صاحي. لا بعدها ما شاء الله. شوفها شوف شوف هيش خليها تربط باوع. شوف ابو حميد هاي مريضه. شوف شوف تلعب ابو حميد. شوف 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 لا تضوج بس لا تضوج. مو مريضه هاي؟ مريضه ربع سمكة هاي. الله انا اعلمك بدي عمي قطاطين. والله طقتني هنا وحده. وشلون فاضي شبك وشلون هالازرع. مريضه مريضه يعني شفت تصيد اثنين مو طلع لك ثلاث شباك يلا صارت لك وحده. لو مو بخت السادة ما تكذ وحده. خوش وهاي هاي الثالثة والقران الثالثة. شوف هاي صغيرة والله، واحدة صغيرة بس اكو واحدة جواها كبيرة ضربتني هنا. ايش قد بس بو علي؟ ايش قد هاي؟ هاي ثلاثة. ثلاثة؟ عندك شفت انت صيدة ثلاثة؟ وبعدنا مستمرين. بس هاي مو مريض احمد؟ لا كل شيء ما بي كل حاجة. بصيد سيد حبيب اخونا وصديقنا اربع سمكات صاده. طبعا الرابعة فلتة لان ابو حميد حط عينه عليها. وهاي الشبكة باسم من ابو حميد نسحبها؟ حسن. حسن الفريداوي من محافظة ميسان. تحياتنا لميسان. العمارة شوفها هاي السمتية هم اهل السمتي شلونها مال الاهوار السوداء. شوفها على هذا ابو حميد صايدك انت السمتية؟ بس باوع شوف ابو حميد مريضة هاي. لا والله جاي تلعب نفسك قبل تقول ماي بس تفلت هاي حجي. ديروا بالك منها. وين الله؟ يا اخر انفاسها. وين الله طلعها؟ شوف شوف والله خليها تربط على عنادك. تربط يا شوف والله لطت. شوف هالسوالة شوف والنوب نثيه. شوف ظهرها. تدرون اسامة هواي وما لحق نسحب. عاش ايده. زين ان شاء الله المقاطع الجاية راح نسوي قرعه زين ونخبط الاسامي في 40 50 اسم ونسحب زين وخلي ابو حميد يسحب. اي على القرعة على القرعة. إيه. وهاي ان شاء الله باسم ابو كرار راح نسحبها. راح نجرب حظك بالمباشر قاعد يمنا هسه. ان شاء الله حظك حلو. الله يحفظك. الله يسلمك. ولو سمتيه صغيرة بس ان شاء الله بداية خير. يضحك ابو حميد يضحك. اي يضحك. كان اعلمك اليوم صايد لك اثنين كبار. عمي شو تضحك؟ ان شاء الله جاي الخير. صمون 10 بدي. جاي الخير. احنا نريد عدد، ما لنا شغل احنا شو متفقين. عدد. تصور؟ روح توكل. هنا تعال صور لي. هاي باسم ابو كرار. والله عمي انت منورنا اليوم. الله يحفظك. وهاي الثانية باسمك. ابو حميد لا تضوج. اوعى اثنين طبق ما ادري ايش قد. اللهم صل على محمد. هاي اثنين طبق هنا، شنو هاي؟ شنو يجري الشيء بس؟ طبعا واحدة راحت من عندهن. لا والله. انا صار واحدة جاب الثانية. ها بعتها، لا بعتها بعتها، لا تسولف بس ابو علي صار بيدي، بس صوره صوره صوره، شوف ايش صار بيه. خلي المشاهدين يشوفون عمي هيك انا. ايش بعتها؟ شو يصور؟ شو يصور؟ تعال صور. صور صور صور. هاي باسم ابو كرار، هاي ثلاثة صار شبشتين. اللهم صل على محمد وآله. شوف كله عدل وكلام والله، شفت توقعني. خلنا ناخذ دغله وقف. انا علمك. شوف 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 بطش عليك يا ابو حميد والله. راح اودي لها لفعه هاك، اروح لابوي. لفعه. ها ايش قص على شبشتك؟ وكلام والله، شوف وكلام والله. اللهم صل على محمد وال محمد. ها كبيرة حجي، ما شاء الله ما شاء الله. بس لا تفلت ابو حميد، دير بالك ابو حميد. مكلب الشبش تطلع لي قدام وراح تفلت. راح يفلتها. صور صور لهنا صور. يعني لا والله والله العظيم بدي يفلتها. اعطيها اعطيها خير، انا فلتها عدل. يوقفونه مكلب الشبش فلتت. لا ربي كلها مكلب الشبش من جوا ما اقدر ارفعها. صور هناك على السمكة، على السمكة. هو اي قاعد تطلع عندك بالتصوير؟ اي قاعد تطلع. والله عمي ابو كرار الله شاهد، انا اختاريتها له، قلت له هاي بالقران لا يتحرك لا في الليلة ولا ابد. والنعم يمك. نيته صافية، قلت له هاي، قالت توكل بالله الي هاي، واربع سمكات صاده. يلا. وبعد يمكن بيها وحده. ما شاء الله. ابو حميد هاي ابو حميد لا تضوج. كافي. ها كم جقاره شرب؟ كمل له باكيتين لحد الان. والله هنا تعال صور لي. صور لك ليش ما صور؟ هاي شبشته والله شاهد لا متحركة ولا بد، اختريناها الى قبل. هاي تشوفون هذا السمتي وبعد وحده يمك. وتستاهل. رحم الله والديك ممنون. شوف شو يسوي بعد، شو يسوي؟ صور. حتى السمكة ما تقدر تشرب جقاير. لا احنا بالعدد متفقين. انت اوقف اوقف، ذن ثلاثة. هاك هذول ثلاثة. يعني شنو ما عدد مالتك بس ذن ثلاثة. يا عدد. صوره صوره. يا عدد. خوش بعدنا احنا مستمرين. ايه مستمرين. بعدنا مستمرين شباب بخويانا. زين ونشوف بالعدد حجي، حتى ذا بالحجم بالوزن. راح اجي وياك. الخفاجي تحيات الخفاجي. محمد البارع محمد حسن، الواحد اتصل علينا. اتصل على ابو حميد وهاي راح نجرب حظك ويانا. توكل بالله. يلا. طبعا هاي البقية هاي الختامية راح نسحبها باسم كرار اخوي وصديقي كرار. اسمه كرار. هذا شيء صغير. هذا اللي ياكل سمك، شوف شلون اللي يعضني باوع. خليه يعضني؟ راح اجرب العضه مالته. ها يلا صورت؟ هاي سمتيه باسم كرار وسوى ماكلها الرفش وهي بعتها عدله شوفها. طبعا قبل ان اشوفكم الرزق صدنا خير من الله هنا. تحكي تعال احكي. لا ما احكي والله. لا تعال هنا. لا ما قاعد اشرب شاي يعني ما ادري. طبعا انتم راح تحكمون، شو تقول ابو كرار؟ اي والله المتابعين هم اللي يحكمون. هسه حكيت قال لا احنا متفقين بالعدد. تريد بالعدد تريد بالوزن يا صاد اكثر. خوش حكي؟ موافق؟ صوره صار شلون قاعد؟ توكل على الله. شلون جقاره ها؟ جقاره وشاي. موافق؟ المتابعين راح يحكمون. اي والله. خلي المتابعين، انا مالي شغل. هم يقولون. هم يقولون شغله من المتابعين. شنو؟ اشتراك ولا والله اهم شيء اهم شيء والاعجاب والتعليق، لان هاي ماكو ساعد القناة. كل ما نلقى القناة صاعده وصاعده المشاهدات مالتها تصير لنا عزيمة ونطلع. طبعا يصير واهس وعزيمة. عندنا بعد هواي مقاطع، اول ما اكو معلومة جاي يتصلون علي يقول صدق الذيابه مالتين بزيونه. بزيونه دخلنا لمدة 7 ايام. طبعا وراها 7 ايام يمكن باكر نروح نشوفهم ابو حميد لو عقبه. باكر راح نطلع نشوفهم. لو يموتن لو يعيشن. وهسه شنو ابو حميد؟ يا الله. بسم الله. ها طبعا هاي الكبار بالبداية كلهن الي. لا عندي وحده بينا كبيرة. بالاخير انت مالتك. وحده ماكولة. اي هاي مظهر. هذا نشوف ما شاء الله، شوف كلها دبلات، شوف شوف كله عدل. خير من الله. وشوف هاي اللي دار شوفها. انت صايد لك سمكة؟ اشوف. انا صدت هم صدت اثنين. انت وين صدت؟ انت كلها صايد. هاي الكبيرة لا تطلعها. هاك شوف. ها ما لا تحكي، اكو مقطع هم يشوفونه. يلا هذا ما محسوب، هذا ما محسوب، مريض. مريض هذا، مريض. هذا ما محسوب، هذا ما محسوب. ليش ما محسوب؟ ليش؟ شوف راح اركز عليه والله. على الطول مالته. ليش ما لين ما له حميد؟ ابو كرار، ابو كرار شوف. اللهم صل على محمد وال محمد. المفاجأة الكبيرة من يشيلها ابو حميد يقطع. ومالك شغل. هسه انا ايش قد عندي هنا؟ طبعا شباب هاي كلها الرفش هاي شوف بس عدل. شوف انا ابو عقرب كنا نطلعهن بالعدد. بس انا عندي لا بالعشير تلوتي بالعدد. انت ايش قد مطلع؟ كم سمتيه؟ هاي مالتي 3 سمتيات عمي. 3؟ يلا 3 و2 قطاطين. موافق؟ والله هاي صغيرة من هاي. اي هاي شنو؟ هاي جبناها لقيت ما طلعناها نزلناها بالمي والله بس تعبانة. تعبانة صعدها ما تعيش. شوف كم سمتيه انا نطلع. هاك يلا نطلع 2 سمتيات وسمارات ايش قد؟ 2. انت لك هسه 3 مطلع؟ خوش حسب 3. راح احسب لك 2 4 6 8 10 12 14 وحده. لك هم 4. انا 10 مطلع. انت 10 مطلع انا ايش قد؟ 4 بواحد قطان. انت اوقف هسه خليني. اي يصير منك، يصير منك. واثنين كبار. الي 5 صار. الي 5 بهذا يا ولد، انت متابعه نزل علي الصورة. تعورت. اتعور. تابعوا الى 5. ها وراح اشوفكم المفاجأة مالتي اللي احمد قاعد يسوي. قاعد يسوي. لا ابو حميد، ابو حميد اعطيك 1000. لا والله لو تعطينا 10. شوف خلي تابعوني. وين راحت؟ بس بلكت الله يشارد. هاي المفاجأة الحلوة. يوم الاسود. يوم الاسود. هذا ابو حميد صادق. ها ومريض يقول، ابو عقرب يقول مريض هذا. شوف ما شاف انا قطان هيك ابو عليه يكبسي ما ادري ايش بيه. شوف حلقة تعال ما شو تعبان، هذا تعبانة. اي والله شفت انا ما صوت واحس بيه تعبان. حكموني بالعدل، هذا قطان وهذا قطان. اي نفس الكبر تقريبا. اي بس شنو ابو حميد انا بالعدد احنا. هو هذا القطان، هذا القطان بالقاع صاده. انا اثنيناتهم يعني. اي والله. اي والعدد. وقف وعد 4 سنتيات. ايه صار 6. شاش بقى بطويري. انا 10 عندي. ها 10. ايه مو قلت لك صمون 10 ب1000 من الساعة. صدق 10. لا ما تهيها سكت على الخير خليني اقطعك. ابو حميد شوفوا اليوم ايش راح والاشتراك. اي والله بصمة واشتراك واعجاب وتعليق، هذا يساعد القناة ويرفعها. شوف اي والله ايش راح اليوم شو يصير؟ لان ابو عقرب قاعد يتعب وياكم والله، ويقدم الغالي والنفيس خاطر في سبيل خاطر يمتعكم بهاي المناظر الحلوة وهذا الصيد الحلو والله، ويستاهل كل خير والله هو ابو حميد. الله يسلمك الله يحفظك. طبعا انت اليوم نورتنا. الله يحفظك ويسلمك. والله استمتعت هواي بالله العظيم. وسحبنا الله شاء شبكة. اي صحيح طلع بها 4. زين. هسه شنو الذياب نروح باكر نجيبهن؟ هي قالت لنا لا نخابرها العصر. ايه قالت ان شاء الله انا خابرك تقريبا مالي. طبعا الذياب في حاله خطره. اي والله هاي من اجينا للبيت فرقنا وانتهن. ومال احمد طاح بالقاضيه. انا مالتي بالبداية بس مال ابو حميد، بس انا بقيت عندي بالليل انتهت والله الصبح وديتها. مغذيات زين. يلا ختمت ختمت ولا تنسونا. تحياتي لكم ولا تنسونا بالبصمه وال like وبعد شنو؟ تعليق واشتراك والتعليق، واهم شيء تعلقون لعلي من يعني لا تش دعوه شنو ها؟ هاش لك بيه؟ لا مو انت مو صار. لا والله يحشون بالحق. هسه انت عدد اوقفك، قل عدد لا وزن احكي لي. لا وزن. الله شوف خرب لي شيء. وزن؟ لا عدد. شو بدل عدد احنا بالسناره متفقين. راح يصير اقول لك من راح يصير التحدي. التحدي من يصير. بس خلنا نقول لهم بالملاحظه. الملاحظة. عندي 6 سمكات من هذول شفتوهن، 2 الشبابي القطاطين. ايه والباقيات الكاريبيات. يعني يجب بربك شنو من السمكات؟ بعد زغر. اهم هيك ما يخالف. مو هم 4. يلا بالعدد. بالعدد. شاب العدد 10 وانا 6. خرب ليشك، انت مو متحدين بالسناره بالعدد. يعني شلون قسمه بالنص هذا مالك.